السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض وصفة سهلة واقتصادية وسريعة جدا بمكونين 2 بس، وهي صنف حلويات هتعجبكم جدا وتنفع جدا في الصيف وفي الشتاء. بس تابعوني لآخر الفيديو علشان أقول لكم على أهم أسرار الوصفة دي وإزاي تطلع معانا حلوة كده وطعمها حلو قوي ومش هتبطلوا تعملوها. أول حاجة في قالب الإنجليش كيك أو في طاجن هنضيف الكراميل جاهز أو ممكن نعمله في البيت، وهقول لكم ازاي نعمله دلوقتي في البيت. طبعا لو اول مره تشوفوا القناه ما تنسوش لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس، ومهم جدا اللايك دعما ليا، واستنوني هقدم لكم كل جديد. اول حاجه في حله على النار هضيف فيها لتر من الحليب البارد، ربع كوبايه من سميد البسبوسه، كوبايه من السكر البني، ونقلب كويس جدا لحد لما السكر يدوب معانا تماما. و3 معالق كبار من بودرة الكريم كراميل، وممكن نستبدلها بالكاستر. والسكر البني ممكن برضو ان احنا نستبدله بالسكر الابيض العادي. هنفضل نقلب كويس جدا لحد لما يبتدي الخليط يتقل معانا. بعد كده هنضيفه في القالب فوق الكراميل بالشكل ده. طبعا صوص الكراميل لو مش متوفر عندنا جاهز هنبتدي ان احنا نحط نص كوبايه من السكر على نار متوسطه، ونستنى لحد لما لون السكر يتغير ونضيف عليها معلقتين من الميه، وهو ده الكراميل. بعد كده هنغطي القالب بالفويل، بعد كده هنحطه في صينيه اكبر منه طبعا، ونضيف فيها ميه مغليه يعني حوالي نصها، ونغطي الصينيه الكبيره بالفويل مره تانية عشان نحجز البخار جواها. وهنحطه على نار هادية جدا زي الشمعة من 45 دقيقة لحد ساعة. وبعد كده بيطلع معانا بالشكل ده. هنبتدي ان احنا نطلعه من القالب، هنعمله كده بالسكينة عشان يبقى سهل معانا، وبعد كده هنقلبه في طبق التقديم ويكون معانا بالشكل ده. طعمه اكتر من رائع. هنزينه بالمكسرات زي الفول السوداني او جوز الهند او اي مكسرات متوفرة عندك. واتمنى تكون الوصفة عجبتكم، وما تنسوش تدعموني باللايك وبالهنا والشفا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.